بقد حبش للحسين نادي حسين يا رقية حسين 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 تقول ابويا يخردم انا يا ابويا لراسك ابويا يخردم قلبي يا ابو رقية تهدى يا رقية ابويا يعلم ترى ما حد بضيم القلب ابويا يعلم شنو شكواها للحسين تقول ابويا على خدي ضربوني يا ابويا ابويا اذا عندك بنيه صغيره ها اي واحد يحاكيها وين تروح تنتظر ابوها يمتى يجي رقية رجليها بشوايات من يوم العاشر ما ظل شوكه بالصحراء ما ضمت برجلها عبد عين من ابويا يخرد ابويا انا يا ابويا لراسه ونيها حبيبتي ابويا يخرد قلبي يا ابو رقية تهدى ون حلوه ون تجوني ابويا يعلم ترى ما حد غاب القلب ابويا على خدي ضرباني يا ابويا على خدي ترى ما حد من الوليان قول عندي بالصوت قال على ذا يا اهل العزاء يا محبين رقية مولاتي رقية في يوم العاشر أتى مولانا الحسين ليودع الأحباب والأصحاب فودع أطفاله وبناته فودع العيال والأحباب وصعد على ظهر جواده أراد الحسين المسير إلى المعركة فأخذ الجواد يمتنع من المسير حتى قالت زينب أخي حسين انظر إلى أسفل الجواد وإذا أبو رقية متعلقة بركاب الجواد ماسكة بأقدام الجواد نزل الحسين من على ظهر جواده قبلها وشمها تقول ابويا ابا حسين ابا الحبيب لا يفارق حبيبه ابا حسين العزيز لا يفارق عزيزه تقول ابويا ليش بيوم العاشر يا هالنود ما يرجع ما خليك تطلع يا ابويا قال لها بنيه اوعدك عند لقاء يا رقية كانت نطينا علامه يا ابويا حتى اصدقك قال بنيتي علامتي بعد ايام والمكان خربت الشام إلى أن وصلت وجرى عليها ما جرى وصلت إلى خربة الشام وويلا بعد أن ما حاجة أحكي لك صار هناك بمسير السبيل الشون من تاهت بالرمح ما يرضى يسير جيش كامل يجر الرمح وقفت القافلة بكبرها وإذا بزينب قالت الحسين أكو شيء أكو خطر علينا وإذا تلتفت زينب رقية ما هي راجعة على الناقة الهزيلة ينظرون إلى الرأس وإذا بالرأس يتجه إلى اتجاه معين قالت لهم اذهبوا لهذا المكان راح تلقون رقية وبالفعل راحوا لقوا رقية تقول أبويا تنظر إلى رأس الرمح وإلى الروايات تقول تغيرت ألوان أبو علي سحب الخيول والجيوش
وحرارة الشمس شو يصير بيه الحسين؟ يقول ابويا يرشدنا نرتاح ما نرتاح. وني فدوة ونتج الرقية. وإذا وصلت إلى خربة الشام قالت عم زينب أبي صادق الوعد وقد مر 25 يوما على فراقه. عم ما اسم هذا المكان؟ قالت خربة الشام. قالت عم زينب أبي وعدني بعد أيام والمكان خربة الشام. قالت عم رقية قلبي خلصان عم اني لا تلوعين منين اجيب لك الحسين. اخذت بالعويل والبكاء الهاشميات. اخذت رقية سمع يزيد عليه لعائل الله. قال من هذا صوت من زعجني. قال يا بني للحسين. قال لهم اخذوا لها الراس خل تستلبين. وويله واذا ياتون بطش به رأس الحسين رحم الله من نادى وحس. يستاهل الحسين صيحي ايوه. بس رقية تقول له هلا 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 ويا هلا هلا براسك يا العميد بويا يا العميد يا هلال عزم بنيلت. تقول له لا قال بابا يا محلى الطفل لاقى ويا بابا والشمر قعدني بخراب. بويا عندها وصية رقية. قالت لهم إذا متت اخذوا ثوبي وياكم للحسين إذا رجعتوا. هاي تونيها وياي بيت الدعاء. ابداعت رقية يا الحسين عينك عليها قلب وحاجة تقلها عم ضمي لي الثوب من اروح الكربلاء ضمي لي عم ضمي لي الثوب يشبع لها الدهر ويانا مقدر. يا رقية بويا تعيش قل ترى الماعدها وتعيش بويا الذلة ترى ضيم الولهان ما حمل. رقيتكم ترى شبعت مذا تبكيك عيني. ابو علي عمت العين اللي ما تبكي عليك عمت عيني قلب ما يخشع على الحسين. تبكيك عيني لا لأجل مثقوبة لكنما